الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته وأصحابه وأتباعه وعلى كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا أسيرا من المسلمين في أيدي الكفار إلا أطلقت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وعذنا من شرور أنفسنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وجحيمها وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا الله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا وقلوب أمة محمد صلى الله عليه وسلم على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك.
صرف قلوبنا وقلوب أمة حبيبك محمد على طاعتك يا الله. اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم أهدنا لأحسن الأخلاق ولا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف عن سيئها إلا أنت. اللهم يا أرحم الراحمين ألف بين قلوبنا اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اقصد الكفرة واليهود والنصارى والمشركين وأعداء الدين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وخالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم إنا أمريكا فرعون هذه الأمة جعل لها شيعا يضيق بأسهم بأس بعض. اللهم عليك به، اللهم دمر قواته تدميرا. اللهم شتت ولاياته تشتيتا. اللهم يا الله، اللهم عليك باليهود والنصارى والمشركين والشيعة الروافضة المفسدين. اللهم شتت شملهم. اللهم إنهم أفسدوا في أرض أنبيائك الشام. اللهم عليك بهم. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بالروس. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم إن مودي المودي أفسد في الأرض الفساد ويقتل من أمتك من يشاء. اللهم إنهم قتلوا المسلمين يا الله، إنهم ظلموهم وقتلوهم. اللهم إنهم أعداؤك أعداء المسلمين يا الله يا الله. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، أن تجعلهم عبرة للمسلم جميع العالمين. اللهم عليك بهم. اللهم عليك بمودي وعوانا وجماعته يا الله. اللهم إن ظلمهم، اللهم إن ظلمهم اعتدوا بالمسلمين. اللهم إنك تعلم أن ضعفاء والمسلمين مستضعفين في الهند. اللهم انصرهم عليهم. اللهم اجعلهم عبرة للعالمين الهندوس. اللهم إنهم أفسدوا في الهند وأفسدوا في كشمير وقتلوا أولادا ونساءهم. اللهم عليك بهم. اللهم إن أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم غافلا. اللهم يا مقلب القلوب
قلوب أمة حبيبك محمد بين أصبعك تقلبها كيف تشاء. يا اللهم قلب قلوبهم على دينك، اللهم اجعلهم هدى، اللهم اجعلهم يرجعون إليك واجعلنا نرجع إليك. اللهم اجعل أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم أن يعودوا إليك كأنهم يروك أبدا، أننا نراك أبدا. اللهم اجعلنا خاشعين لك، اللهم اجعلنا مطاوعين لك خاشعين لك أواهين منيبين إليك. اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك أبدا. اللهم وفقنا لاستغفارك باليوم والليلة أكثر من 300 مرة. اللهم إن نبيك وحبيبك معصوما وكان يستغفرك في اليوم 100 مرة ونحن غافلون عن عذابك ما ننتهي ما نرجع إليك، نتكلم في هذا وفي هذا وغافلين عنك يا أرحم الراحمين. اللهم إن قلوبنا بيدك، اللهم إن قلوبنا بيدك. اللهم ارجعلنا نعود إليك في كل شيء. اللهم إن أصحابك عندما قالوا للرسول صلى الله عليه وسلم جاء الغلاء وساعر لنا، فقال إن الله هو المساعر. اللهم إنا غافلون بك، غافلون لا نعود إليك في كل أمورنا. أجعلنا اللهم اجعل قلوبنا معلقة بك يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم اجعلهم قلوبهم بحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم تعود إليك. أنت ربنا، إنك قلت وقال قول حبيبك استغفروني فأغفر لكم، وعندما نستغفرك فتقول عبدي يعلم إني أنا الغفور. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا غفرتنا واغفر لنا وما نسيناك. اللهم إنا نسيناك وأمة حبيبك نسيت. اللهم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا مالك الملك يا حي يا قيوم، وفقنا ووفق أمة حبيبك على أن يسألوك ويستغفروك وتستغفر لهم أن يعودوا إليك. اللهم ارفع عنا الغلا والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فرج همومهم وغمومنا. اللهم إن أمتك في كل مكان في هموم وغموم. اللهم يا الله، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا واعف عنا وفي غفلتنا مسابقا
ووفقنا ووفق أمة حبيبك أن يرجعوا إليك وأنت تنتظر، وإنك قلت وقولك الحق على قول نبيك محمد صلى الله عليه وسلم: من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. اللهم إنك كريم، اللهم إن كرمك واسع واجعلنا نعود إليك يا الله. يا الله إن قلوبها بيدك. اللهم يا الله، اللهم تقبل منا. اللهم إن الذين أوصونا في الدعاء لهم أشركهم في دعائنا يا الله. اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارفع، اللهم ارفع الوباء والغلاء. اللهم يسر الأنظمة في هذه البلاد. اللهم جميع الأنظمة سواء الجنسية والإقامة أو غيرها جميعا يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على حبيبك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. जज़ाक। क़िबला इस तरफ है। अब इंशाअल्लाह थोड़ी देर के लिए ज़िक्र की मजलिस होगी। तमाम हज़रात क़िबला रुख होकर अपने अपने मामूल के मुताबिक अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहें।